أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ربي وربكم فاعبدوه और थोड़ा जोर से पढ़ो ना, मेरे को आवाज नहीं आ रही। فاعبدوه هذا صراط مستقيम नून और मीम पर तशदीद हो तो صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري सौद को मोटा करो। أنصاري إلى الله قال الحواري हाँ निकालो। حواري قال الحواريون قال الحواريون نحن أنصار الله मोटा करो। أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون वापस से पढ़ो। واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم बड़ा खौफ। القيامة जबान बाहर निकालो। ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. बस करो।